شحال عندك من عام؟ 13 عام. السلام عليكم، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم رحنا في قبويا راس الماء، الموافق ديال 10 اوت. غادي نشوفوا القضية كي راها دايرة في des rochers. القضية كتبان شوية عامرة، خليكم معنا. تمام، الله يعاونك، الله يسهل الامور. كي دايرة الدعوة؟ راني تما. لا راك هنايا، ها باز عليك، راك حاضر. كي دايرة الدعوة هنا في قبويا؟ مليح اخويا، والله لا منورة. راك تريقلو في ال parking. والله يا ودي gratuite régalo. يا régalo، الله ينورك. وغادي نوريكم اخوتي احسن البلايص هنا في قبويا وفي المغرب، البلايص اللي كيبلونجيو بهم الدراري اللي خطيرين معروفين على الصعيد العالمي تبارك الله. كاين شي وحدين نقزو منا تبارك الله بانو. ها يا خوتي رحنا وسط الماء. ها هنا خوتي هاد البلاصة هادي première اللي كينقزو، هادي كتسمى deuxième، كاين troisième هيه وكاين ال quatrième. ها واحد اللي كينقز هنا يبلونجيو، اللي كتنقز première deuxième كلشي غير ما غير البيضة اللي ما نصوتوش بها، يعني ال quatrième اللي معروفة ال quatrième. واش بنت تجي من هنا؟ ما بغيت شوف شوف ال deuxième، يلاه نمشيو لل deuxième. غادي نمشي نوريكم اخوتي فين غادي ننقز. او غير بلاتي حاولوا ما تخلدوش هادشي اللي غادي يدير هاد الولد. او غير بلاتي صاحبي، حاول على راسك. شوف شوف بيني، ها ايوا بيني اللي كتنقز. اصبر ريد ريد. واعر واعر، سير. سير سير. سير. واعر، يلا. سير يلا سير. ها خويا شحال عندك من عام؟ شحال عندك من عام؟ 13 عام تبارك الله. زيد. واش باير بكم تورو؟ شحال عندك من عام؟ معروف هنا معروف. سيدنا نوح تبارك الله. سير الحاج. يلا سير سير. سير امير الحاج. يلا سير. واحد زوج ثلاثة. اوه سير. هاو الثاني غادي ينقز دابا. سير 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 سير. واحد زوج ثلاثة سير. اسير الحاج، اسير ما عليك والو، انت مول البحر تبارك الله. بعد الفيديو انت تنخرج صافي، يلا سير. معلم بارك الله. اصبر انا غادي نجي مورا، راه زعما دايرين التحت ديالها بلا بلا. فين راه هو؟ مشى. وصفت انا راه غادي نبعد عنه ونقز. سير عندك ولكن انت اللي بعد اصاحبي، خليني نمشي. يلا زاد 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 زاد. صبر لا صبر. صورني. يلا سير. واحد زوج ثلاثة. سير. واحد زوج ثلاثة. تبارك الله. سير. ايوا ناس حايد. تبارك الله اخويا، تبارك الله. هاد الناس هادو والله الا كيخاطروا بالصحة ديالهم. تبارك الله. هنا كاين الشباب صغار كبار كما شفتوا معنا في الفيديو، اللهم بارك. تبارك الله، الله يعطيهم الصحة. وحاولوا الدراري ما تخلطوش هادشي اللي كيديروا، هادشي راه صعيب بزاف، غير اللي يعرف.